السلام عليكم. بس الخاف الاول السكيبون د لا روسيت نتكتوكا تجي الورد هذا دي فلفلت زرديات دي الشرد سنت فدنين دي الشرد يوث بصلت يوث فلفلت زرديات هاد قرونه كني ترشقا الزعتر الثوم الكمون القرفه الملح هكذا تنقالي كيكين نزيدو كدا ومن بعد صانوك تجي الماء كاع البطاطا هذا صانو لي بتي بوا مي تجي البان غاس تجي البان تاوني غسل البطاطا ترجع تركب تسيتو طبا تفغدرها تعجبني مريح سيتي دا تواريم تجي غاون لهنا بقى على خير. هذا سنمناو ان شاء الله.